والله غادي نديرو فورماسيون في لوتوكاد. ان شاء الله غادي نديرو واحد لا فورماسيون اللي تكون كومبليت دو لوتوكاد دو ا زد. ندخل نيشان في الموضوع. ملي تنحلو لوتوكاد تلقاو هاد الانترفاس هذا قدامنا، تنكليكيو هنا كومونسي ان ديسان. ملي تنكليكيو هنايا تخرج لنا هاد لاباج هادي ديال هاد لو ديسان. هذا هو الانترفاس ديال لوتوكاد. الانترفاس ديال لوتوكاد عندنا هاد لابار هنا اللي لتحت فيها اوبجي بريزونطاسيون، بريزونطاسيون 1، بريزونطاسيون 1، بريزونطاسيون 2. فوالا هاد لا فيناتر ديال اوبجي. هنا فين تنخدمو، هنا فين تنديسينيو لو بلون ديالنا. هنا بالنسبه لهاد لا فيناتر ديال بريزونطاسيون، منين تنساليو الديسان فهاد لا زون هادي هنايا تنجيو البريزونطاسيون. هنا فين تنقادو البلون ديالنا باش تنلونسيو لامبريسيون. داكوغ، نرجعو لوبجي. هذا هو الانترفاس ديال لوتوكاد. عندنا هاد لابار هادي اللي هنايا كاينه هاد لو ديبي. ملي تنحلو لوتوكاد تخرج لنا هاد لاباج هادي، تنكليكيو هنا كومونسي ان ديسان، تطلع لنا واحد تخرج لنا فينيتر اخرى. هنا تنبداو نديسينيو لو بلون ديالنا. بغينا نديسينيو ان اوتر بلون تنكليكو في هاد لايكون هنا و تيعطينا اون زون وحده اخرى ديال الديسان. بغينا نديسينيو هنايا ان اوتر بلون باغ اكزومبل، نرجعو هنايا بستو هاد لافونيتر هادي. هنا عندنا هاد لاباغ تتسمى لاباغ ديال لي غيبون. هاد لاباغ ديال لي غيبون عندنا غيبون 1 هو ديال الديسان. هاد لو غيبون 1 ديال الديسان عندنا فيه دي زايكون. عندنا هاد ايكون لين، بولي لين، سيركل، ارك، ريكتونغل، اليبس، لي زاشور. المهم هو تيطلع لنا هنايا لي برينسيپو ايكون نخدمو بهم. كاينين دوطخ ايكون هنايا كاشي مي هادو متنستعملوهمش بزاف، نقدروا نشوفوهم من بعد. فوالا عندنا هاد لو غيبون الثاني ديال موديفيكاسيون. هنايا كاين ديبلاسي، روتاسيون، بغيتي دير روتاسيون ديال لوبجي، بغيتي دير ايتيغي، بغيتي تيفاسي. هنا عندنا ان اوتر غيبون ديال انوتاسيون. هذا ديال المهم بار لا سويت غادي نشوفوا هاد لي غيبون كاملين باش ما تنحاول ما نطولش الفيديو بزاف. داكشي علاش باش ما نضيعش الوقت ندخلوا نيشان لي زايكون. نبداو بهاد لو غيبون ديسان. هاد لو غيبون ديسان عندنا هاد لايكون لين، كليكو عليها تجي. هذا هو الانترفاس ديال الديسان. تكليكي تنخدمو بيان سور بلا سوري، تنكليكو بالبوطون غوش ديال لا سوري، البوطونه اليسريه ديال لا سوري، تنعاودو نكليكيو صافي. تنكليكيو بوطون دروات تيخرج لنا تنكليكيو فينيتر. فوالا حنا ديسينينا لا لين ديالو. هاكا باش نديسينيو خط. هادي ايكون لين. بغينا نعاودو نكليكيو، تكليكي هنا تعاود تكليكي تعاود تكليكي ديسيني الخط كيما بغيتي. بغيتي ديسيني تمشي اوريزونتال ولا فيرتيكال، خاصك تجي تاكتيفي هاد لايكون هنا ديال لورتوغونال، كليكيو عليها. تيولي ملي تكليكي على لين تكليكي في الانترفاس ديال الديسان تيولي غادي يديك لا لين او فيرتيكال ولا اوريزونتال بحال هكا. كليكو بوطون دروا غوش. بغينا نسيليكسيونيو كليكو عاوتاني بوطون غوش ديال لا سوري ونعاودو نكليكيو. حنا سيليكسيونينا شنو ديسينا، كليكي بوطون غوش باش تيفاسي. تيفاسي من هنا، ما بغيتيش تقدر تجي تيفاسي هنايا من هاد الغيبون ديال الموديفيكاسيون اللي غنشوفوها من بعد. كاينه هنايا هاد لايكون هادي ديال ايفاسي. فوالا ندوزو لايكون الثانيه هي ديال بوليلين، كليكيو عليها حتى هي بوليلين. تجي تكليكي عاوتاني في الانترفاس ديال الديسان، كليكي ديزاكتيفو هاد اورطون، تكليكي فوالا. الفرق بين هاد بوليلين ولين هو دابا هاد بوليلين ملي تسيليكسيونا غير اون بارتي منو تيتسيليكسيونا هادشي كامل اللي ديسينيتي. باغ كونطخ ملي تجي تسيليكسيوني لين تكليكي وتعاود تكليكي وتعاود تكليكي وتعاود تكليكي. هاد لي لين هادو واخا تسيليكسيوني غير وحده ماشي تسيليكسيونيهش كله. باغ كونطخ هذا تسيليكسيوني غير اون بارتي تيسيليكسيونا كله. هذا بوليلين يعني هاد لي لين كاملين تيكونوا راه هما بحال كور واحد. باغ كونطخ هذا راه تيكون كل لين سيباري على الاخر. تكليكيو بغينا نمسحوهم راه نمشيو ليفاسي، بغينا نديسيليكسيونيوهم ونخليوهم تنكليكيو بوطون دوات ديال لا سوري تخرج لنا هنايا. تنجيو هنايا تو ديسيليكسيوني. فوالا المهم حنا نمسحوهم نديرو بوطون دروات ايفاسي. تنجيو لايكون اللي من وراها كاينه سيركل.
هنايا سيركل كاين بزاف ديال الانواع ديال كيفاش ترسم السيركل. نقدروا نبداو بالطريقه الاولى، هي تديفيني السونتر ديال لو سيركل، تديفيني تعطيه لو غايون اللي بغيتي. وكاينه عندك عاوتاني سونتر ديامتر، كاين تقدر ديسيني اون سيركل تديفيني 2 بوين ولا 3 بوين ولا 2 بوين والرايون 2 بوين طونجونسيال تماس، ماشي خط ولا ماشي حاجه اخرى، ولا تقدر ديسينيها باغ طونجونسيال مع 3 لين ولا 3 سيركل ولا 3 اوبجي وحدين اخرين. المهم نبداو بالسيركل بالسونتر رايون. كليكيو هنا، تنجيو للانترفاس ديال الديسان، تنكليكيو في لو سونتر و تنديفينيو لو غايون. هو هنايا في لوتوكاد دائما تيعطيك تيقولك شنو دير، تيقولك دابا مثلا سبيسيفي لو غايون دو سيركل، تعطيه لو غايون ديال السيركل اللي بغيتي ديسيني. نديرو ليه مثلا حنايا 200 صافي، ونكليكو اونطري. هو عطانا اون سيركل افيك ان غايون de 200 parce qu'il fait un diamètre de 400. نجيو عاوتاني هنا عندنا سونتر افيك ديامتر، عاوتاني تنجيو كليكيو هنا، تنكليكيو عاوتاني هنا، تيقولك لوتوكاد سبيسيفي لو ديامتر دو سيركل. دابا الاولى درنا فيها الريون 200، بغينا نديروها قدا دابا نديرو 400 بوغ لو ديامتر، ونديرو اونطري. فوالا. نجيو عاوتاني عندنا كاين اون سيركل افيك 2 بوين، كليكيو عاوتاني هنا نسبيسيفيو 2 بوين ويعطينا اون سيركل. فوالا. عندنا باغ 3 بوين، عاوتاني بغينا سيركل باغ 3 بوين، نجيو نديرو ليها 3 بوين مثلا. ها هي كاين عاوتاني هنايا 2 بوين دو طونجونس بلوس غايون. مثلا تتقول ليه كليكيو، تتقول ليه ها هو واش تيقولك سبيسيفي ان بوين دو لوبجي pour la première tangente. ها هي عاوتاني يقولك لا دوزيام طونجونس، ها هي. و تيقولك عطيني الريون مثلا، نعطيو حنا مثلا 300. معطاناش، عاوتاناش نعاودو نشوفو. فين هي؟ ها هي 2 بوين دو طونجونس بلوس غايون، 2 بوين دو طونجونس ها هما بلوس سبيسيفي لو غايون دو سيركل. نديرو 250 اونطري. فوالا هو عطاني هنا. ندوزو ليكزامبل الثالث، نقولو مثلا 3 بوين دو طونجونس. هو عطانا هنايا بغا سيركل افيك 3 بوين دو طونجونس، نعطيو مثلا هادي وهادي وهادي. هو عطانا 3 بوين دو طونجونس. فوالا نمسحو هادشي دابا. هذا هي لايكون سيركل. دابا سالينا لايكون سيركل. عندنا هادي لايكون ديال لاك، كليكيو ثاني ارك. هاهي عندنا تا هو لا ميم شوز، عندنا ارك تقدر ديسيني ارك باغ لا سبيسيفيكاسيون ديال 3 بوين، ولا تقدر تسبيسيفي الديبار و السونتر و فان، ولا تقدر دير الديبار سونتر اونغل، ولا ديبار سونتر لونغور، ولا ديبار. المهم حنا نديرو باغ 3 بوين. هاي كليكي هنا، كليكي على بروميير بوين، دوزيام بوين، تخوازيام بوين. تقدر عاوتاني دير تسبيسيفي الديبار و السونتر و لونغ، تقولي مثلا هذا هو الديبار، و سبيسيفي لو سونتر دو لارك، قولي مثلا هذا هو السونتر، وشنو قالك عطيه لونغل باغ اكزومبل دير ليه 90 مثلا. هاهي. المهم تما غادي بحال ما هكا لا ميم شوز دير الشكل الاخر. ندوزو لايكون ريكتونغل. هنا كاين عندنا ريكتونغل وكاين عندنا بوليغون. نقدرو نديرو ريكتونغل، نقدرو نديرو بوليغون. كليكيو على ريكتونغل، شنو تيقولك هنا سبيسيفي لو بروميير كوان ديال الريكتونغل، كليكيو هنا عاوتاني سبيسيفي الدوزيام كوان ديال الريكتونغل. فوالا ها هي الريكتونغل. نديرو بوليغون. ها هو بوليغون تا هو شنو قالك اونطري لو نومبر دو كوتي، يعني هاد بوليغون شحال بغينا فيه من كوتي، واش 4 واش 5 ولا 6. نقولو باغ اكزومبل 6 مثلا، نقول ليه اونطري. هنايا قالك سبيسيفي لو سونتر دي بوليغون، نقول ليه مثلا هنايا قالك انسكري دون ان سيركل، نقول ليه اونطري وي صافي، وتدير ليه سبيسيفي لو غايون. تيقولك دابا سبيسيفي لو غايون ديال السيركل، نعطيو مثلا 2500. فوالا ها هو عطانا ان بوليغون. فوالا نمسحو هادشي دابا.
افاسي. ندوزو شنو عندنا اخر؟ ليليبس تا هو تقدر دير ان ليليبس باغ لو سبيسيفي لو سونتر ولا لاكس ولا هذا. ندير مثلا الاولى سبيسيفي. هنا تيقولك ديما لوطوكاد تيعاون تيقولك شنو دير سبيسيفي لو سونتر دو ليليبس. ها هو لو سونتر. قالك عاوتاني هنا سبيسيفي ليكستريميتي دو لاكس. قول لي ها هو. هنايا تتحدد الجهة الأخرى شنو شحال لا لونغور ديالها. سبيسيفي لا ديستونس افيك لوطر اكس. نقولو ليه مثلا 4500 اونتري. فوالا. ندوزو هاد لايكون هادي ديال شنو سميتها لي زاشور. كاين دو تيب، كاين اشور يعني خطوطة ولا هداكشي على حسب بغيتي، وكاين غراديان مع كولور تيعطيولك. مي لا بلوبار دو طون تنخدمو بلي زاشور. لي زاشور هما اللي كوني، هما اللي معروفين تنخدمو بهم. نكليكيو على اشور مثلا. شنو تيقولك؟ تيخرج لك لوطوكاد هاد لي غيبون هادو دو موديفيكاسيون ديال هاد لي زاشور. هنا تيقول لك شوازي قبل. نقدروا نجيو هنايا بعدا في هاد لي موتيف نختاروا الموتيف اللي بغينا حنايا. نقدر نبدل مثلا هاد نديرو مثلا هادي ولا هادي ولا اللي بغيت. نديرو مثلا حنا هاد الياجور مثلا. كليكيو عليه تتجي هنايا تيقول لك شوازي نشوازيو فين بغينا نديرو. نكليكيو مثلا هنايا. فوالا صافي. هنا عندك تقدر تبدل ليه الشيء الا بغيتي تزيد تكبر هادشي ولا تصغر ولا شي حاجه. صافي ها هي تيبان لك كبير. دابا انت كبرتي هادوك لي زاشور ديالك كيولي يبان لك. المهم هذا هو اللي شتا تبقى تموديفي فيه حتى تلقى داكشي اللي بغيتي. فوالا هادو هما لي زاشور. نديرو ايشاب. فوالا نمسحو دابا هادشي هذا. المهم انا غادي نحبس الفيديو هنا باش الفيديو ما يكونش طويل، باش لا فورماسيون ما تكونش طويله. وفي الفيديو الثاني نكملو لي زوطخ ليكسبليكاسيون الشرح ديال لي غيبون الاخرين. داكوغ.